السلام عليكم طلاب، راح نبدي اليوم ناخذ المختبر الأول من مادة الهيستولوجي العملي. اليوم المختبر هو the circulatory system. Introduction. The circulatory system is an organ system permits blood to circulate and transport oxygen, nutrients and carbon dioxide to and from the cells in the body to help in fighting diseases, stabilize temperature and pH and maintain homeostasis. إذا circulatory system هو نظام دوران جهاز الدوران يسمح بانتقال الدم من وإلى الخلايا، وهذا الدم شنو بيه؟ بأكسجين، بمواد غذائية، بثنائي أكسيد الكربون. فهذه انتقال المواد من وإلى خلايا الجسم يساعدنا على أنه الجسم يحارب الأمراض، يحافظ على درجة حرارة الجسم، يحافظ على pH الحامضية والقاعدية داخل الجسم، على التوازن داخل الجسم. الجهاز الدوران من شنو يتكون؟ يتكون من blood vessels, heart و blood. إذا أوعية ناقلة للبلد والقلب والدم. The blood vessels are part of the circulatory system and function to transport blood throughout the body. The most important types are arteries and veins. Carry blood away or toward the heart respectively. إذن الأوعية الناقلة للدم هي جزء من circulatory system تنقل الدم من throughout the body خلال الجسم. أهم أنواع الارتريز الشرايين والفينز الأوردة اللي هي تنقل الدم away or toward the heart، يعني الأوعية الدموية blood vessels اللي carry blood away from the heart من تاخذه من القلب وتاخذه إلى بقية أنحاء الجسم هي الارتريز الشرايين، والفينز هي اللي تجمعه من أنحاء الجسم وترجعه إلى الهارت toward the heart، تنقل الدم باتجاه الهارت هي الفينز. All arteries and veins contain 3 layers. كل أنواع الارتريز والشرايين والأوردة فيها 3 طبقات. tunica adventitious الأوترموست، التونيكا adventitious الخارجية أو tunica externa هي الأوترموست الخارجية. tunica media المتوسطة middle layer، والتونيكا intima الانرموست الداخلية. شوفوا هذا السلايد عندنا، هذا اللومن تجويف الوعاء الدموي الناقل للدم منا يكون الدم. هذه الأولى هي تونيكا انتما الانرموست، تونيكا ميديا الوسط، والتونيكا اكسترنا تونيكا ادفنتيشيا اللي هي الخارجية. نيجي هسه الارتريز. الستركتشر مالتها يجي تونيكا انتما consists of a thin layer of irregular connective tissue and lined with endothelial cells which are in direct contact with the blood. This is tunica intima. هذه الطبقة الأولى هي الاندوثيليال اللي هي simple squamous epithelial اللي تصير ويا contact ويا البلاد. يجي بعدها ال connective tissue areolar connective tissue طبقة اللي هي sub endothelial. أوكي، بعدها يجي عندنا tunica media. tunica media is made up of smooth muscle cells and elastic fibers. هذه خلايا smooth muscle cell وإلاستيك فايبر أحتاجها، والتونيكا ميديا بالارتري أحتاجها تكون سميكة. ليش؟ to support against pressure and stretching حتى تتحمل الضغط الضغط اللي يتعرض له الشريان نتيجة لضخ الدم، لازم يكون بمطاطية. التونيكا ادفنتيشيا هذه الخارجية is made of smooth muscle cell is made of dense irregular connective tissue and collagen fibers. هذه عبارة عن connective tissue وكولاجين فايبر. الفانكشن مالت الارتري ينقل الأكسجين بعيدا عن الهارت، ينقله من الهارت ويوصله إلى بقية أنحاء الجسم. examples عليه الارتريز اللي مرتبطة بالقلب اللي هي أكبر شرايين موجودة بالجسم اللي هي شريان الأبهار الأيورتا and البلمونري artery الشريان الرئوي. brains الستركتشر مالتها التونيكا انتما هي مشابهة اندوثيليا ويلحقها السب اندوثيليا connective tissue. الميديا هذه thick layer of connective tissue with elastic fibers.
زين. وأيضا في بعض الأحيان in some veins in the muscle fibers هذه. بس الثيكنس مال الإلاستيك تيشو الموجود بالتونيكا ميديا أقل من الأوردة، أقل منه بالشرايين. الوش؟ لأن الضغط اللي يتعرض للوريد أقل، فاللي less pressure and less stretching، يحتاج أقل ضغط، أقل مطاطية. التونيكا ادفنتيشيا هذه هي مشابهة من حيث التركيب، من حيث المكونات للارتري. الفانكشن مالت الفين يرجع لنا ال deoxygenated blood back to the heart، يا جماعة من أنحاء الجسم وراجعة باتجاه القلب. examples عليه أيضا example راح نضرب الهارت، الأوردة المرتبطة بالهارت اللي هي pulmonary veins، الشريان الرئوي، superior vena cava and inferior vena cava، pulmonary vein sorry، superior vena cava and inferior vena cava اللي هي ذني العلوي والسفلي. هذا السلايد يشوفنا transverse section، مقطع بالعروض من artery ومن vein. هذه التونيكا انتما، وهذا الخط الأسود المتعرج هي الانترنال elastic membrane، طبقة إلاستيكية تفصل لي التونيكا انتما عن الميديا. هذه الميديا شوفوا السمك مالتها هذه، والبرتقالية هي الادفنتيشيا. في حين هذا الفين، هذه التونيكا انتما الأي، هذه طبقة رقيقة يلحقها الميديا. التونيكا ميديا هذا البنفسجي اللي يشوفوه شقد أقل، شقد رقيق، بينما هذا شقد سميك. وهذه التونيكا ادفنتيجيا اللي هي الخارجية. arterioles branch from arteries. إذن الارتري الشريان يجي بعده من حيث هو اللي يكون حجمه أكبر، اللي بعده الارتريول اللي هو أصغر من artery. Structure its tunica intima is composed of a layer of endothelial cells. إذن طبقة الاندوثيليال cell الداخلية هي عادة الاندوثيليال. tunica media are made up of one or two layers of muscle cells. إذن طبقة واحدة أو طبقتين من خلايا muscle cells، خلايا العضلية. No tunica adventitia، ماكو الطبقة الثالثة اللي هي adventitia. الفانكشن transport blood from arteries للcapillaries، هي تنقل لي الدم من الارتريز وتوصله للcapillaries. الفينيول branch from veins. Structure its tunica intima is composed of endothelial layer composed of squamous endothelial cell. نفس الشيء طبقة الاندوثيليا اللي هي squamous endothelial cell. الميديا muscle and elastic tissue. إذا طبقة الميديا بالفينيولز بها muscle وبها elastic tissue. No tunica adventitia أيضا. وظيفته transport blood from capillaries للفينز، تجمع تأخذ من الكابيلاريز وتوصله للفين. هذا السلايد عندنا، هذا الفينيول وهذا الارتريول. capillaries. Its structure, its tonic intima is made up of one layer of endothelial cells. تتكون من صف واحد من الخلايا الاندوثيليال، هذه الكابيلاريز. ما بيها تونيكا ميديا وما بيها تونيكا ادفنتيجيا. الفانكشن bring nutrient oxygen to tissues and remove the waste products through diffusion. إذا شوفوا هاي الكابيلاريز، هذه كابيلاريز، هذه كابيلاري بيد عادة اللي هاي نقطة الالتقاء بين الارتري، هذا الارتري، وبعدين المصغر مالته يجي الارتريول اللي هو قلنا ياخذه من ارتري ويوصله الكابيلاري. والكابيلاريز هي متشعبة مع بعضها، فتخلي النيوترينت والأكسجين هنا يصير التبادل المواد الغذائية بين التيشوز، بين النسيج والأوعية الدموية عن طريق التنافس، عن طريق الديفيوجن. صار التنافس، أخذت التيشو الأكسجينيتد بلاد ونقلت وطرحت الويست برودكت، تيجي ترجع للدم، وعن طريق هذه الكابيلاريز الفينيول، هذا الفينيول يجمعها ويوصلها إلى الفين، والفين هو اللي بدوره يرجعها إلى القلب. هذا السلايد يشوفنا الكابيلاريز
الارتريولز والفينيوس capillaries هذه تحت الميكروسكوب capillaries. هذه الارتريول وهذه الفينيوس. هذا فينيوس، هذا أيضا capillary أصغر واحد، وهذا فينيوس وهذا artery. Structure of the heart. The heart is divided into 4 chambers: the left atrium, the left ventricle, the right atrium, and the right ventricle. إذن القلب يتكون من 4 حجرات: الأذين الأيسر والبطين الأيسر، الأذين الأيمن والبطين الأيمن. The heart wall is divided into 3 major layers. يتكون من 3 طبقات أساسية: epicardium خارجية، myocardium اللي هي العضلية، والإندوكارديوم اللي هي البطانة. الإبيكارديوم من شنو تتكون؟ تتكون من loose connective tissue يا نوع الأديبوز tissue والأريولار. بعد شنو بيها أيضا؟ بيها simple squamous tissue اللي موجود بالقلب اللي اسمه نطلق عليه اسم ميزوثيليوم. المايوكارديوم شنو نوع؟ يا نوع عضلة موجود بها cardiac muscle fibers، هي مميزة موجودة فقط بالقلب. شنو تساعدنا؟ تساعدنا enable the heart to contract. زين الكاردياك ماسل عضلة القلب تكون أسمك بالبطين الأيسر بالليفت ventricle. الويش؟ لأن هو responsible to pump blood to the whole body. أخير شيء عندنا الإندوكارديوم الطبقة الأخيرة اللي هي simple squamous endothelium and thin connective tissue. The heart valves have tissue flaps that open and close with each heartbeat. عبارة عن بوابات تنفتح وتنغلق ويا كل دقة قلب. There are 4 valves in the heart. أكو 4 صمامات داخل القلب. شنو أسمائها؟ وين مكانها؟ tricuspid valve allow the passage of blood from the right atrium to the right ventricle. إذن عندي هذا القلب، هذا القلب. زين هذا الأذين الأيمن والبطين الأيمن، الأذين الأيسر والبطين الأيسر، هذا البطين الأيسر. زين الترايكوسبيد فالف هذا اللي يفصل عندي الأذين الأيمن عن البطين الأيمن، هذا الترايكوسبيد فالف. بعد عندي البلمونيك فالف اللي هو ال passage of blood from the right ventricle to the pulmonary artery. هذا من البطين الأيمن للpulmonary artery. هذا الpulmonary artery وهذا الpulmonic valve. بعد عندنا mitral valve bicuspid which allows the passage of blood from left atrium to the left ventricle من الأذين الأيسر للبطين الأيسر. هذا البايكاسبيد، هذا البايكاسبيد أو الميترال فالف. بعد عندنا الفالف الرابع هو الأيورتيك فالف which allows the passage of blood from left ventricle to the aorta. هذا left ventricle وهذا الأيورتا وهذا الأيورتيك فالف. هذا الأيورتا منه هذا شريان الأبهر هذا هيجي ويطلع هذا الأيورتا وهذا الأيورتيك فالف.